السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقة من سلسلة جديدة ديال ابي بيلدر. كما تطرقت في الحلقة اللي فاتت في السلسلة ديال ابي انفنتوري، يعني غندوزو نشوفو هاد لا بلاتفورم هادي ابي بيلدر اللي كتبان ليا احسن من واحد الناحية، لان فيها لانتيغراسيون ديال الديزاين جديد ديال الماتيريال ديزاين، وفيها كيكون كومبوزون جداد. دونك اللي ما عمرو ما شاف اب انفنتور يمشي يشوف البلاي ليست الاولى باش يتفاميلياريزا مع l'environnement. و ابي بيلدر elle se base على la même chose. Donc c'est les mêmes composants في سميتو le même système de blocs. يعني ما غتلقاوش شي صعوبة باش دوزو من اب انفنتور لابي بيلدر. دونك الحلقة ديال اليوم غادي نشوفو فيها جوجل مابس، يعني كيفاش نحطو اون ماب، كيفاش نديتيكتيو البوزيسيون ديالنا، وكيفاش نحطو ان ماركور كيلكو بار. دونك باش غنبدا غنمشي للمابس غنمشي ل فيزواليزاسيون. داكوغ، دونك عندي الكومبوزون جوجل مابس هنا غنشدو وغادي نكليسيه. داكوغ، ها هو هنا. دونك انا سميتو ماب، غادي نشدو واحد لو بوطون فيدي هذا باش نخويو لي ماركور. الماركور ملي نحطوه هي باش نشوفوا واحد لا فونكسيون اخرى ديال لا ماب. و لو كابتور اللي هو الكابتور دو بوزيسيون جي بي اس، يعني غنمشيو للكابتور هنا وغنمشيو نقلبوا على كابتور دو بوزيسيون، غنشدوه وغنكليسيه هنا، وغادي نبدل ليه السميه ونسميه كابتور. داكوغ. الوغ في هذا الكابتور عندنا لانترفال دو ديستانس، يعني قشاش غادي يعيط لداك الشونجمون ديال البوزيسيون على شحال من متر هنايا، و الانترفال ديال لو طون، يعني باغ ديفو هنايا 60000 ملي سكوند، دونك اللي هي 60 دقيقة، اون سول مينوت 60 سكوند. دونك حنا نديرو زيرو باش بور غاني بلوس دو رابيديتي. دونك ندوزو للبلوك. الوغ اول حاجة خصني نمشي للكابتور، ناخد البوزيسيون شونجي، يعني غيكون عندي واحد الكول باك ولا واحد لابيل ديال هاد لا فونكسيون هادي اون فوا لا بوزيسيون غتبدل من ناحيه الكابتور. يعني ملي غير التليفون غتبدل ليه البوزيسيون غادي نوتيفي هاد الكابتور هذا وغادي يعيط ليا لهاد لا فونكسيون هادي ديال بوزيسيون شونجي. دونك هنا في بوزيسيون شونجي كتعطيني 4 ديال لي بارامتر، ولا 4 ديال فوالا 4 ديال بارامتر. كتقول لي ها هي لا بوزيسيون تبدلات، ها لا لاتيتود، ها لا لونجيتود، ها لالتيتود، وها لا فيتاس باش غادي التليفون. داكوغ. دونك انا منين تبدل لا بوزيسيون غناجوتي واحد الماركور في لا ماب. دونك غنكليك على ماب وغنشوف لي فونكسيون اللي فيها. دونك هنايا في لا ماب غادي نلقى اد ماركرز فروم جيزون. داكوغ. دونك اللي ما عمرو ما سمع شنو هو ان جيزون، دونك سي جوست ان فورما ستاندار اللي كيتكتب على هذا الشكل هذا. يعني بوغ افوار ان تابلو ديال دي زوبجي دي جيزون كيخصني نبدا بلي باراكيت هما الاولين. داكوغ، هما معقوفات، وسط المعقوفات جو بو افوار بزاف ديال هاد اللامات مفتوحين ومسدودين كيتسموا دي زوبجي، وهاد لو فورما هذا كيتسمى جيزون. دونك هاد لو سيت هذا سي جوست بور فو مونطري ليكريتور. دونك هاد لوبجي هذا نقدر وسط منه نحط دي كلي و دي فالور، دي كلي اي دي فالور. يقدر يكونوا هادو شين د كاركتير و حتى هادو شين د كاركتير بحال هكا، كوم انهم يقدروا يكونوا دي نومبر بحال هكا. داكوغ. دونك علاش سميت انا هنا لات و ال ان جي، لاتيتود و لونجيتود؟ هاد لو فورما ماشي هاد السميات ماشي انا اختاريتهم، خصني ندير نفس السميات اللي كيساين هاد لا فونكسيون هادي. انا دوزت لا سوري هنا، فوالا نورمالمون الا قريتو هنايا دونك راه بلونغلي. دونك واحد لقيتيه كيقول لك خص يكونوا لو نون نيم فيلدز فور ا ماركر ار. دونك لات، دونك خص يكون ان دبل. نتوما ديروا في بالكم سي ان نومبر باش ما نمشوش بعيد في الانفورماتيك، يعني الناس اللي ماشي دي زيكسبير في الانفورماتيك ما كاينلاش نهضروا بداك لو جارغون ديال. دونك خصني يكون عندي واحد لو شون سميتو لات، واحد لو شون سميتو ال ان جي. هادو كتبين حداهم ريكوايرد،
يعني ضروري خص يكون. حنا غناخدو غير هاد جوج ديال لي شون. داكوغ. دونك كي غنديرو غادي نجيو نشدو du texte, d'accord. Donc join, donc joint, donc je vais joindre بزاف ديال لي chaînes de caractères اللي هما هاد لو كاركتير وهاد لو كاركتير وهاد الكاركتير وهذا غنجيبو من لو كابتور وخصني نزيد هاد لو كاركتير بوحدو. يعني بحال جو في كونستروير واحد لا chaîne de caractères من بزاف ديال لي بارتي باش في الاخر يعطيني هاد لو فورما هذا اللي غندوزو لا ماب باش ناجوتي الماركر. داكوغ. دونك إلا حسبت جو كخوا غادي نحتاج 8 ديال لي بارتي. دونك 2 4 6 7 8. داكوغ. دونك هنا خص جو في جويندر بزاف ديال لي شين دو كاركتير باش يعطوني اون سول شين اللي هي سو فورما دو جيزون اللي غنعطيها لا ماب. داكوغ. دونك باش ناجوتي اون شين دو كاركتير كندير بحال هكا. دونك الاولى غادي يكون ان براكي. دونك وسط منو غادي يكون عندي اون اكولاد. داكوغ. دونك جو في كوبيي كولي ونعاود نلصق هنا. هنا خص يكون عندي لو شون لات دو بوين. داكوغ كيما هنايا. دونك هاهو. دونك جيسكا ماتنون درت هذا ودرت هذا دو بوين. دابا هاد لو نومبر هذا ما غنديرش زيرو، خصني ندير لا لاتيتود اللي جاتني من عند لو كابتور. دونك غادي نشد باردون غادي ندوز لا سوري على لاتيتود وناخد اوبتينير ونحطها هنايا. داكوغ. دونك موراها جو دوا اجوتي اون فيرغول. دونك جو في كوبيي كولي ندير فيرغول. دونك ها لو شون الاول درتو. دابا غندير لو شون الثاني اللي هو لا لونجيتود. دونك غنبدل هنا لات ب ال ان جي. داكوغ. دونك هنا لونجيتود خصني ناخد هادي نحطها هنا. داكوغ. ونعاود ندير اون اكولاد دو فيرميتور ديال لوبجي ديالي وخصني نزيد وحده ديال لو طابلو كامل. اوبس انولي. الوغ هاد لا شين د كاركتير غنزيدها في الاخر. بون سي با غراف. كوبيي كولي. دونك خصني 9 ديال لي شون. داكوغ. دونك هاد لو فورم هذا هو اللي كنشوفوه هنايا. داكوغ. وغادي نزيدو يعني منين تكون لا ماب ريدي يعني منين تكون واجده غنأكتيفيو كلكو بارامتر ديال لا ماب بحالاش نأكتيفيو لا لوكيشن ديالنا. داكوغ. نقدروا نأكتيفيو الزوم باغ اكزومبل. نأكتيفيو الوغ لو كومباس. نمشيو للوجيك وناخدو ترو نديرو لها كوبي كولي. دونك انيبلد ال ساتون افري. دونك هنا باش يافيش لي واحد لي كومبوزون واحد لي بوطون وسط من لا ماب احنا غنشوفوهم تو سويت. دونك نقدر انا الا بغيت هاد الماركر هذا نقدر نحطو في واحد لا بروسيدور الا بغيت نعاود نستعمل يعني اون فونكسيون اللي نبدا نعطيها لاتيتود و لونجيتود وهي تاجوت ليا اوتوماتيكمون الماركور في لا ماب ماشي غير منين تبدل ليا لا بوزيسيون. نديرو ان اكزومبل. داكوغ. دونك الوغ غناخدو اون بروسيدور بحال هكا غنسميها اجوتي ماركور. داكوغ. وغادي ندوز ليها دو بارامتر. داكوغ اللي هما لا لاتيتود ولا لونجيتود. يعني بحال بعد فعلا نبقى ديما ندير ديك اد ماركر فروم جيزون نبدا نشدو نكوبيه نكوليه بزاف المرات. غنشد هادشي وغنغليسيه. اوبس باردون. الوغ لو ريزولتا بلاي ماب. خصني ناخد هادي سي كتعطي ان ريزولتا. هادي جو في فير اون اكسيون هنايا. دونك ناخد
voilà, supprimer هذه. Voilà, donc cliquez هنا ajouter deux entrées اللي هما latitude و longitude. هادو تقدروا تسميهم كيما بغيتو، سي جوست دي نون دو بارامتر. دونك هذه غنشدها نحطها هنايا. فوالا دونك هنا ولات عندي اون بروسيدور اللي كندوز لها لا لاتيتود ولا لونجيتود، وهنا غادي نبدل بيان سور بنفس السميات ديال هادو اللي هنايا. داكوغ، وهنايا غادي نمشي للبروسيدور نعيط ليها منين تبدل ليا لا بوزيسيون. دونك هاد لا بوزيسيون ملي كتبدل كنعيط لهاد لا بروسيدور اللي صايبت وغندوز ليها دو بارامتر، حيت هنا عندي دو بارامتر. دونك غناخد اوبتينير لاتيتود و اوبتينير لونجيتود. دونك اوتوماتيكمون ملي غتدخل لهاد البلوك هذا غيعيط لهاد لا بروسيدور، هاد لا بروسيدور غتعيط لهاد البلوك هذا. داكوغ، دونك هنا بحال درنا ليكسترناليزاسيون ديال لو تريتمون ديالنا فواحد لا فونكسيون اللي نقدروا نعاودو نستعملوها في دوطخ بلوك. داكوغ، دونك ندوزو لو تيست. الوغ تكونيكتا ويفي، je lance le compagnon d'Ili, je scanne le QR code. Donc 2 secondes lancer le son. نرجع عندكم دابا tout de suite lancer la vidéo ديال التليفون باش ما نضيعش الوقت. فوالا دونك هاد التليفون ديالي دونك اون فوا خصني نكون اكتيفي الجي بي اس بيان سور. داكوغ، دونك كنأكتيفي لوكاليزاسيون باردون. دونك ملي كنرجع اون فوا لا بوزيسيون ديتيكتات كيرسم ليا ان ماركور هنايا. داكوغ، دونك نرجعو لهنا. الوغ نرجعو للبلوك. هنا نسيت مزت لو زوم. فوالا دونك غنهبطو غنقلبو على موف كاميرا. داكوغ، دونك فيما تبدل لا بوزيسيون غادي نمشيو لا كاميرا ديال لا ماب غادي نديوها للجهه اللي ديال لو ماركور اللي غادي نحطو. داكوغ، دونك جو فير اوبتينير لاتيتود اوبتينير لونجيتود. هنا الزوم غناخدو اون فالور ديال 12 مثلا. Vous pouvez tester plusieurs valeurs باش تشوفوا الزوم تاني كيقدر يوصل. دونك نرجع للتليفون ديالي. دونك نسين لا بوزيسيون تبدل، نكحز غير شويه التليفون. نحيد جي بي اس نعاود ردو. فوالا دونك اون فوا حيدتو ورديتو ديريكتومون مشى بوانتا في البلاصه اللي انا فيها. دونك في الرباط هنا في كارتي حسان. داكوغ، دونك هنا اجوتا جوج ديال لي ماركور. دونك الا بغينا نفيديو لا ماب منين كليكو على فيدي دونك نمشيو نعيطو الماب. فيني واحد لا فونكسيون je ne crois pas qu'il y ait la suppression ديال les marqueurs.
Donc pour récupérer les marqueurs, donc on va essayer dit. Donc je suis là maintenant, get. Donc, c'est une liste get all, donc qui récupère كل donc les marqueurs. Donc là je dois faire une boucle, d'accord. Donc un petit là le contrôle on dit pour chaque, d'accord. Finalement le bouton, clique le bouton, voilà. Donc j'ai dû le supprimer par erreur. Alors ni cliquer à la vider, je dois faire une boucle, d'accord. Donc une boucle بحال غادي ندوز على كل élément في هاد لا فون اللي كترد لي هاد لا فونكسيون هادي كترد لي ان تابلو get all marker id كترد لي ان تابلو ديال لي زايدي ديال لي ماركور اللي كاينين في لا ماب. دونك pour chaque élément, donc pour chaque élément dans la liste هادي je vais faire شنو غندير غنمشي نحيد le marqueur اللي هو هاد l'élément, d'accord. voilà. donc إلا مشينا شفنا l'émulateur, le téléphone pardon. donc هنا ملي غنكليك على le bouton vide في التليفون, voilà. donc يحيد ليا les marqueurs اللي تاجوتاو ديجا. دونك هنا غتنتهي الحلقه اليوم. جيسبر تكونوا استفدتوا واخا زربت شي شويه. اللي ما فهمش شي حاجه ما عليه الا خلي ان كومونتير. دونك في هذه الحلقه كنا شفنا لا ماب, شفنا le capteur de la position, شفنا la création d'une procédure, شفنا le format JSON. donc c'est intéressant انكم تعاودوا هادشي وترينيو عليه, ça peut vous servir في un projet ديالكم. دونك خليتكم على خير وسمحوا لي الا تعطلت عليكم. دونك ما كنكونش ديما عندي الوقت باش نبريباري دي فيديو, ولكن جاي ان شاء الله فيديوهات مهمين. غنشوفوا عن قريب ان شاء الله كيفاش نستعملوا لا كونسول فاير بيز اللي كتعطينا جوجل باش نديروا لونغيسترومون ديال لي زوتيليزاتور في لابليكاسيون ديالنا, باش نديروا لهم اللوغين وباش نحطوا دي دوني في فاير بيز ونعاودوا نريكوبيريو. دونك الى اللقاء ان شاء الله, و ا تري بيانتو, وتهلاو في راسكم, والسلام عليكم.